بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للجير التيماتيك، هذا معنى فورد اكسبديشن 2008. نظامه التيماتيك يختلف عن العادي طبعا، لأنه جير تيماتيك. أثناء وضع الجير على في والوقوف تفعل الآن النظام من هاللمبة ذي. الآن تفعل النظام، شوف اللمبة الآن ولعت. الآن الجير ما يعشق، خلاص ما يعشق. وأثناء ضرب الفرامل أو البريك يطلع الصوت البوري، فلا يمكن أن الجير يعشق والنظام البوري ينتقل إلى الفرامل. طبعا نفس الحكاية، ينفر الموجود الحرامي ويناديك بالبوري. طبعا ينفك النظام بلمسة سريعة ومخفية. الآن راح نشوف اللمبة راح تطفى. الآن طفت، الآن الجير يعشق، ما في مشكلة. تمنياتي لنا ولكم بالتوفيق. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين معنا جيب ربع 2009. طبعا جيب إن شاء الله جديد، له حالته توه مركبه أمس، فسوينا له برضو النظام اللي هو سيكوريتي الصانع. طبعا الحين السيارة طافية، السيارة الآن شغالة، بالإمكان أنك أنت تعشق عادي، ما في أي مشكلة، زين. لكن بعد ما فعل النظام تحول للبقالة، تحول تشتري أغراض، تحول تشتري شيء. الآن النظام طبعا شغله بطريقة خفية، يعني ما حد يدري. الآن اشتغل، شفت اللمبة اللي ولعت ذي، أنا أتحكم فيه، يعني لمسة سريعة حتى الراكب يمكن ما يدري عنك. الآن اشتغلت اللمبة اللي هي هذه، تعلمك أن النظام شغال. ساعة ما أضغط على الكلتش الآن، هذا الكلتش، وتطفى السيارة، الانفلات كلها ولعت. طبعا هذا النظام بالنسبة للجير العادي. وفي عندنا نظام جير تيماتيك. أشغل السيارة الآن مرة ثانية، النظام شغال ما زال. ألغيت النظام الآن أعشق، ما في أي مشكلة. قبلوا تحياتي وتحيات